حل الليل وسكنت الأصوات، في البحر نامت الأمواج. هناك من ينام في راحة وأمان، يستسلم سريعاً للأحلام. بعيداً جداً عن الشطآن مركب صغير يدور ويدور في البحر الكبير. أنزل الشراع الصغير وأشعل الضوء المنير، إلى حديقة المرح نسير. جوجو، سوف نمسك به. الطائرة الظريفة. أسرعي أيتها الطائرة الظريفة. من يركب الطائرة الظريفة؟ الدمى المضحكة. مرحبا أيتها الدمى المضحكة. الدمى المضحكة على الباب اطرقي، الدمى المضحكة على الأرض اجلسي. الدمى المضحكة أين الأنوف؟ الدمى المضحكة هذا معروف. العائلة السعيدة.
الدمى السعيدة. وداعا أيتها العائلة السعيدة. إنه يوم جميل على الطائرة الظريفة. Oh,
أيتها الدمى المضحكة، هل حان الوقت لتنظيف أسنانك؟ أيتها الدمى المضحكة، أي يمكننا الذهاب معك؟ دمية؟ دميتان، ثلاث. أيتها الدمى المضحكة، أين فراش أسنانك؟ أيتها الدمى المضحكة، أين فراش أسنانك؟ أيتها الدمى المضحكة، هل أحضرت فراش أسنانك؟ مستعدة؟ أيتها الدمى المضحكة، أستطيع تنظيف أسناني مثلك. أيتها الدمى المضحكة، قفي في الصف، نظفي أسنانك واجعليها تلمع.
تناولي فرشاة الأسنان، افتحي فمك فوق وتحت، هذا الجانب وذاك. إلى الأعلى وإلى الأسفل، وبهذه الطريقة ننظف أسناننا. هل انتهيت من تنظيف أسنانك أيتها الدمى المضحكة؟ أستطيع تنظيف أسناني مثلك أيتها الدمى المضحكة. يا لأسنان الدمى المضحكة الجميلة النظيفة. أيتها الدمى المضحكة، لا تنسي أن تضعي فراش أسنانك مكانها. يوم جميل للدمى المضحكة، أليس ذلك رائعا؟ Thank you.
أنشدت الطيور أغنيتها. حان وقت النوم أيتها الدمى المضحكة. قصة. في قديم الزمان في حديقة المرح، كانت الدمى المضحكة مشغولة جداً. أولاً ذهبت في نزهة في الطائرة الظريفة، بعد ذلك لعبت في الحديقة، ثم نظفت أسنانها الجميلة، الدمى المضحكة مشغولة. اذهبي إلى النوم أيتها الدمى المضحكة. اذهبي إلى النوم أيتها الدمى الحمراء. اذهبي إلى النوم ريحانة. اذهب إلى النوم نظيف. اذهبي إلى النوم أيتها العائلة السعيدة. اذهب إلى النوم أيها القطار العجيب، واذهبي إلى النوم أيتها الطائرة الظريفة. اذهبوا إلى النوم جميعا. مهلا لحظة، أحد ما ليس في السرير. من ليس في السرير؟ جوجو ليس في السرير. لا تقلق جوجو، حان وقت النوم.